السلام عليكم. يلا نحاول نشوفوا هنايا واحد ليكزومبل ديال نشوفوا المهم واحد ليكزومبل في التيوريم ديال لي فالور انترميديير ونشوفوا كذلك كيفاش نيتوديو لو سين ديال واحد الفونكسيون ا بارتير ديال طابلو دو فارياسيون. قبل ما نبدا هنايا في ليكزومبل غادي نحاول ندير واحد القضيه، غادي ندير واحد المهم واحد تذكير القاعده ديال التيوريم ديال لي فالور انترميديير. تيوريم ديال لي فالور انترميديير. لا كيسيون كمثال الاول، كمثال تكون عندي واحد لا فونكسيون اف دو اكس معروفه ياك، تيقولك مونطري كو ان هاد اف دو اكس ايكال زيرو ايكال زيرو. تركز على هاد مزيان، ودابا نشوفوا الا كانت ايكال واحد لو نومبر اخر ولا ايكال المهم ايكال واحد لو نومبر اخر. صافي ونشوف واش غادي نلقى. ادمي صافي او موان une solution dans l'intervalle I égale à B. اش نقصد بو او موان؟ يعني راه ما كاينش سوليسيون واحد، او موان عندها واحد السوليسيون، يقدر يكون واحد، يقدر يكون جوج، يقدر يكون بصح شنو هو لي كونديسيون باش تكون هاد لا فونكسيون اف دو اكس ايكال زيرو ادمي او موان اون سوليسيون في هاد الانترفال؟ تتمشي تبينات جوج حوايج بسيطه. تتمشي تبينات ان اف دو اكس راه كونتيني سور اي، وتتمشي تبين ان اف دو ا ديال هاد الانترفال اف ا فوا اف دو بي strictement inférieur à 0. قلنا تلقاو اف دو ا نضربو في اف دو بي inférieur strictement 0. اش غادي نقولو هنايا؟ تنجي تنكتب alors l'équation f de x égale 0 admis au moins une solution dans l'intervalle, une solution dans I, l'intervalle I اللي هو اب. مي المعنى ديال هادي او موان راه كاين واحد السوليسيون، يعني الا هزيتي واحد لو نومبر في هاد الانترفال حسبتي له ليماج ديالو غادي تلقاه ايكال زيرو. كاين واحد لو نومبر في هاد الانترفال ماشي بصح ماشي واحد، صافي او موان كاين واحد، يعني يقدر يكونوا جوج ثلاثه وهي غادي. صافي دابا حنا غادي نعطيو لا كيسيون الاخر فاش تيجيك بهاد الطريقه. تيقول كمثال 2 مونطري كو ياك اف دو اكس ايكال زيرو admis une solution unique dans l'intervalle I اب. صافي اش تدير؟ نفس القضيه، تمشي تبين ان اف كونتيني سور اي الاولى. ثاني حاجه تمشي تبين ان اف ستريكتومون مونوطون سور اي. صافي ونمشيو نبينو ان اف دو ا فوا اف دو بي انفيرور زيرو. يعني تتبين ثلاثه د الحوايج، يعني شي تزادنا على جوج حوايج تزيد عليها ستريكتومون مونوطون سور اي. اش تقول هنايا؟ تكتب alors f l'équation f alors l'équation f de x égale 0 admis une seule solution, là c'est une solution unique. Vous savez, une solution unique sur l'intervalle sur i. صافي une solution unique نقدروا نقولوا الفا، نسميوه الفا sur i. صافي تيل كو نزيدو هنايا تيل كو اف دو الفا، يعني هاد الفا هاد السوليسيون الا درتي له ليماج ديالو باف راه غادي يعطيكاش زيرو باش ما تنساش. صافي هادي في لوكا فاش تيكون عندنا هنايا المهم واحد الانترفال ما فيهش كمثال نفي. قدرنا هنا في حالة جانا هاد القضية واحد لوكا ديال اي. دابا هنا تيعطيك هاد ليكواسيون. صافي غادي نهضر على جوج حوايج هنا غادي نزيد.
شي عطينا كمثال هاد ليكواسيون هنايا تيقول لك اف دو اكس ايكال زيرو. كمثال تيقول لك ادمي، تيقول لك مونطري كو ياك اف دو اكس ايكال زيرو ادمي اش. المهم نديرو اون solution unique, une solution unique dans l'intervalle كمثال نقولوا a plus l'infini. هنا كمثال عندنا لانفيني ولا موان لانفيني بلس لانفيني ما كانش مشكل، لا اخر يقدر يقول لي ار. انا المهم درت انا a بلس لانفيني كمثال و a دخلت ثاني. اش خصني ندير هنايا؟ نفس القواعد خصني نديرهم، الا هو وحده غادي نحاول نعوضها بطريقه اخرى. اش خصني نمشي ندير دابا لهاد اف دو اكس بصح راه ايكال زيرو. تركز على واحد القضيه، ايكال زيرو مزيان. خصك تمشي تبين ان اف كونتيني سور ا بلس لانفيني. تمشي تبين ان اف ستريكتومون حيت راه اونيك سوليسيون اونيك. يلتبان لك هاد اونيك خصك ستريكتومون مونوطون، ستريكتومون مونوطون، يعني اما ستريكتومون كرواسون ولا ستريكتومون ديكرواسون في الانترفال 1 بلس لانفيني. ماشي 1 لكن ا بلس لانفيني. دابا هنا فاش تجي تحسب هاد اف دو ا و اف دو بي، اف ا كاين هنا و اف دو بي كاين هنا. في هاد الانترفال تجي تحسب اف دو ا ممكن، ولكن اف بلس لانفيني دي تخلق لك مشكل. يعني هادي باش غادي نعوضوها بهاد الطريقه، اسمعني مزيان، هادي باش غادي نعوضوها بهاد القضيه. نمشيو نحسبوا اف ديالاش ديال ا بلس لانفيني، وباش نحسب ليماج ديال هاد الانترفال راه خص ضروري نكون عارف المونوطون واش كرواسون ولا ديكرواسون. تعطيني هاد الانترفال اش خصو يحقق لنا؟ خصو يكون زيرو ابارتيان، صافي خصو يكون زيرو. فاش تتحسب هذا يوا خصو يكون الزيرو كاين وسط هاد الانترفال، يعني الزيرو خصو يكون ابارتيان ديال ديال اف ديال ا بلس لانفيني. صافي يعني خص الزيرو يكون في هاد الانترفال. باش تعرف انت فاش تحسب راه مناش بادي حتى لاش، خصك تكون بادي واحد لو نومبر نيجاتيف حتى لواحد لو نومبر بوزيتيف. الا كنتي بادي من نيجاتيف بوزيتيف يعني راه كاين الزيرو وسط هاد الانترفال. فالا بينتي هادو غادي تقول الوغ l'équation f de x égale 0 admis une solution unique. علاش unique؟ حيت راه زايدين هاد الشرط هادي. شوف هاد القضيه ديال unique صافي، فاش نزيد unique يعني هاد الشرط ديالش ديال ستريكتومون مونوطون خصو ضروري يدخل دون لانترفال، دون لانترفال 0 a plus l'infini. صافي دابا اش غادي نهضر هنايا؟ حنا درنا واحد التذكير هنايا ديال التيورم ديال لي فالور انترميديير. علاش غادي نهضر هنايا؟ كنت نهضر على ليكواسيون اف دو اكس ايكال 0. دابا فاش تكون عندي اف دو اكس ايكال واحد لو نومبر 2 ولا اكس ولا يكراك ولا شي حاجه، كمثال اف دو اكس ايكال اكس، تنبغي نهضر على هادي اش نديرها تنردها على هاد الشكل، تنبين بينها بانها ادمي اون سول سوليسيون ولا او موان اون سوليسيون. ترى هادي تنحاول نرد على هاد الشكل. يعني اش غادي باش نرد هادي على هاد الشكل؟ يعني هاد اكس هنايا ردها للجهه الاخرى. يعني شحال دي تعطينا؟ يعني هادي ايكيفالون ديالاش اف دو اكس موان اكس ايكال زيرو، و تندير اون بوز واحد لا فونكسيون سميها كمثال اش دو اكس ولا اللي بغيتي تسميها سمي. بصح شنو هي هاد اش دو اكس؟ هي اف دو اكس موان اكس. يعني اش غادي تولي لنا هنايا؟ دونك هادي نعوضوها شنو هي اف دو اكس موان اكس، يعني اش دو اكس ايكال زيرو. صافي يعني فاش يقول لي اف دو اكس ايكال اكس، صافي راه ايكيفالون ديال اف دو اكس موان اكس ايكال زيرو. صافي يعني رديت هاد الاكس منا باش يساوي لنا الزيرو. يعني باش درت دابا هنايا وبوزيت واحد لا فونكسيون جديده اش دو اكس اللي تساوي اف دو اكس موان اكس اللي هي اش دو اكس. بحال اللي قلتي هادشي اللي عطاوني انا هنايا فيه اف دو اكس و اكس رديتو على هاد الشكل ديالاش. صافي بحال اللي قلتي اف دو اكس ايكال اكس رديت على هاد الشكل، ولكن ما تتبقاش اف دو اكس، تتولي لنا اش دو اكس. يعني اش خصني نمشي ندير هنايا باش نبين انها ادمي اون سوليسيون؟ ماشي اف دو اكس اللي تبقى نمشي نبين، لان هنا اش كنا تنبينو عندي هنا اف دو اكس هي اللي ايكال زيرو، يعني مشينا تنشدو اف دو اكس هي اللي تنبينو راه كونتينيو، هي اللي تنحسبو بها ليماج. دابا هنا اش خصنا نمشيو نبينو ماشي اف دو اكس،
باش غادي نخدم غادي نمشي نخدم ب اش. دابا هاد اف دو اكس ايكال اكس رديت هاد اكس منا عطاتنا اف دو اكس موان اكس وراه سميناها اش دو اكس، يعني خصني نمشي نبين ان اش كونتيني سور اي. نمشي نبين كمثالات راه اش ستريكتومون صافي مونوطون سور اي. كيفاش غادي نبينها مونوطون؟ يعني خصني نمشي ندير الديريفي، لان شحال من واحد دابا تقول له بينا انا ستريكتومون مونوطون تيشوف لا ستريكتومون مونوطون، يعني خصك تمشي تحسب لا ديريفي تيتودي لو سين ديالها، ومن بعد اش غادي نديرو هنا تمشي تحسب تبين ان الزيرو تكون ابارتيان ديالاش ديال اش دو اي. يعني هنا واخا عندي اف دو اكس ايكالا اكس رديت اكس من لهيه وسميت واحد السميه جديده صافي، يعني الزيرو يكون ابارتيان ديال اش دو اي. يعني اش غادي ندير هنايا الوغ ليكواسيون صافي h de x égale 0 admis حيت كاينين ثلاثه لي كونديسيون admis une solution unique sur i صافي فهاد الانترفال i. وإلا كانت h de x égale 0 فهاد الانترفال شناهي h de x نعاود نعوضها. شناهي h de x نعوضها بالقيمه ديالها دو f de x moins x égale 0 c'est-à-dire f de x égale à x admis une solution unique sur i. ورد البال هاد القضيه فوقاش راح نخدمو حنا هاد الخدمه هنايا تنخدمو على لا فونكسيون فاش تكون ايكال زيرو. شنو هي لا فونكسيون هنا اللي تتساوي لنا زيرو؟ ماشي اف دو اكس اش دو اكس عليها خدمت هنايا باش اش دو اكس واستنتجت انا اش دو اكس راه ايكال زيرو في هاد الانترفال وعوضت اش دو اكس بالقيمه ديالها عاد لقيت اف دو اكس ايكال اكس راه هي المهم هي اللي تادمي واحد السوليسيون اونيك في هذاك الانترفال حيت راه زايدين لها لا مونوطون هنا.